بيوت في صباح مختلف، ولا نبدو على ما كان يمكن أن نكون عليه. نبدو باردين وعالقين على الحدود وفي الزحام وتحت أنقاض البنايات التي كانت ترى مأهولة بالنوم والقصص الوفيرة والغنية، والتي ما عاد ينفع أن نرددها. فقط علينا أن نعيد لكل وقت ما عرفنا منذ أن بدأ النزاع على الفراغ ومغريات البحر والفرص التي تأتي وتمنعنا من العزف الطويل على شعور دافئ في النفس. يا قلبي، ستبدو مثل ما تبدو بطيئا بارعا في جعل وجهي واضحا في الشمس في هذا المدى المحفور في صوت الصباح. لطالما فتشت في هذه الحروف وفي تفاصيل التي لا تنتهي فيها السماء بلونها وشقوقها والغيم.